اليوم عندنا درس جديد غادي نشوفوا 7 ديال لي تايبس اوف ليرنرز. يعني غنشوفوا 7 ديال الانواع ديال التلاميذ، وكذلك غادي نشوفوا كيفاش ممكن الاستاذ انه يتعامل معهم داخل القسم. يعني في قسم واحد كيفاش ممكن الاستاذ انه يتعامل مع مجموعه ديال الانواع ديال التلاميذ، يعني طريقه كيفاش كتعلموا. مثلا كاين التلميذ اللي كيتعلم عن طريق البصر ديالو، يعني كيكون التعلم ديالو مرتبط فقط بالصور وبلاك بورد او وايت بورد، او ايضا تلميذ اخر كيتعلم عن طريق الاستماع الى اخره. فهذا هو الدرس ديال اليوم. بلا ما نطول عليكم، let's start with the first type. Welcome to Develop Your English Skills channel. أول نوع غادي نشوفه اليوم اللي هو auditory and musical learners. فمن خلال العنوان أكيد غادي تفهموا أنه هذا النوع ديال التلميذ كيفضل التعلم عن طريق الاستماع، وكذلك الاستماع للموسيقى خاصة. فشنو هما الخصائص ديال هذا التلميذ هذا؟ Auditory learners like to hear solutions and examples explained to them. يعني هذا النوع ديال التلاميذ كيفضل انه يستمع للدرس اللي فيه الحلول، فيه الشروحات، الامثله الى اخره. And might gravitate towards music subjects and group learning as a way to understand information. وكذلك كيكون ميال اكثر للاستماع للموسيقى، وكذلك يبغي انه يتعامل مع الاصدقاء ديالو during the group. Auditory learners often have a high aptitude for distinguishing notes and tones in music and speech. وكذلك كتكون عنده واحد الملكه ديال انه كيميز الاصوات من بعضياتهم، كيعرف مثلا في الموسيقى لي تون، الطبقه المرتفعه المنخفضه الى اخره. فهذا الشخص هذا كيعتمد في التعلم ديالو على الاستماع بزاف. ولكن كيفاش ممكن الاستاذ يتعامل مع هذا النوع هذا داخل القسم؟ How to engage an auditory and musical learner. Engaging oral learners require some tact and forethought. يعني باش تتعامل مع هذا النوع هذا تخصو بعض الحيل وكذلك تفكير عميق. The key here is your voice and the voice of your students. الحل الوحيد أن الأستاذ يعتمد على الصوت ديالو كذلك الصوت ديال التلاميذ. Write down something on the whiteboard then read it out loud. يعني أي شيء يكتبه الأستاذ في السبورة سواء كانت وايت بورد أو بلاك بورد، فضروري خاصو أنه يعاود يقراه بطريقة أو بصوت مرتفع. Work on your delivery so you can express learning materials in interesting and engaging tones. يعني الصوت ديال الأستاذ هو اللي تيكون واحد المحافز اللي كتخلي التلميذ، هذا النوع ديال التلميذ، أنه يركز في الدرس. Similarly, encourage your students to read back their own notes to themselves and the class. يعني ايضا كيشجع هذا النوع ديال التلاميذ هادو باش يشاركوا في الدرس من خلال انهم يقراو لي نوتس ديالهم او يقراو باراغراف الى اخره. فهذه فرصه باش انهم يسمعوا الصوت ديالهم للقسم وكذلك للاستاذ. Hearing the sound of their own voice and the voices of others is engaging to auditory learners, but it can be a great learning tool for students of all types. يعني هذه الطريقة هذه ديال انه الاستاذ يعطي فرصة للتلميذ انه يقرأ ويسمع الصوت ديالو للاصدقاء ديالو الاستاذ، فهذا كيكون محفز ماشي فقط لهذا النوع ديال التلاميذ ولكن لكاع الانواع ديال التلاميذ. Other strategies you can try include، يعني بعض الطرق اخرى اللي ممكن الاستاذ يعتمدها. Recording lessons for later listening and reference. يعني ممكن الاستاذ انه يسجل الدرس ويعطيه لهذا التلميذ هذا باش يعاود يستمع عليه ويعاود يفهم الامور اللي ما قدرش يفهمها during the class. Encouraging auditory listeners to teach others verbally. وكذلك يعطي هذا التلاميذ فرصه انهم مثلا يديروا شي درس داخل القسم، فبلاصه الاستاذ يعني يكون هذا التلميذ هذا يدير واحد الدرس للتلاميذ الاصدقاء ديالو وقدام الاستاذ بطبيعه الحال.
فهذا هو هذا النوع ديال الاوديتوري. يعني شفنا الخصائص ديال هذا النوع هذا، وكذلك كيفاش ممكن الاستاذ يحفزه ويخليه يشارك في الدرس. Let's move now to the next type. Visual and spatial learner. يعني من خلال هذا العنوان كتفهموا انه هذا النوع هذا كيفضل يتعلم عن طريق البصر ديالو. الاول عن طريق الاذن ديالو يعني الاستماع، وهذا التايب هذا كيفضل التعلم عن طريق البصر. فشنو هما الخصائص ديال هذا المتعلم هذا؟ Visual learners like diagrams, drawing out concepts, charts and processes. يعني هذا النوع هذا كيفضل انه يدير يخطط مثلا المبيان اولا الصور، يرسم الصور، يكتب لي كونسيبت. كيعتمد على هاد الامور هادو في التعلم ديالو. They learn by looking at visual concepts, creating them and watching other people create them. يعني كيركزوا بزاف في الدرس من خلال يشوفوا لي كونسيبت مكتوبين قدامهم، او اللي يشوفوه الناس الاخرين كيكتبوهم لهم. يعني هذا هو الامر اللي كيخليهم يركزوا في الدرس اكثر. Visual learners might be organized or creative in their application and find things like color and shapes useful. يعني كذلك يفضل يكون قوة الألوان ويكونوا الرموز يعني يكون هذه الأمور يشوفوها قدامهم، فهذه الأمور كتساعدهم أنهم يفهموا أكثر وكتحفزهم كذلك التعلم. Visual learners often possesses the following qualities. Drawers يعني كيعتمدوا هما على هاد الأمور هذه. Drawers هي الرسم. Observant اللي هي النظر. Not easily distracted. Enjoy planning. Prefers visual instructions. يعني هادو الأمور اللي كتخليهم يركزوا بزاف في خلال الدرس. فكيفاش ممكن الأستاذ يتعامل مع هذا النوع أيضا ويخليه يركز وكذلك ولا يلفت الانتباه ديالو during the class. How to engage a visual and spatial learner. To engage a visual learners in the classroom, you will want to include elements like maps, diagrams and imagery. يعني اهم حاجه خاص الاستاذ يديرها انه يدخل في الدرس ديالو كيف قلنا الرسم الميداني او لا الخرائط مثلا او لا الصور. يعني هاد الامور اللي كتلفت الانتباه ديال هذا النوع ديال التلاميذ. If you have a projectory, try to include relevant image to go along with course content. يعني الى الاستاذ كيعتمد في الدرس ديالو على البروجيكتور اللي داك المسلط الضوء اللي كيكون على السبوره او على الحائط، فضروري انه يستعمل بعض الصور كتوضيح للدرس ديالو كذلك باش يلفت الانتباه ديال هذا النوع ديال التلاميذ. In geography and history, maps are helpful, while for maths and logic go with diagrams. يعني الا كان حنا هنا كنقراو اللغه الانجليزيه، ولكن الا كان هذا النوع هذا مثلا الاستاذ باغي يدرس لهم التاريخ او الجغرافيا، فمن الاحسن انه يدير الخرائط، ولكن الا بيقريهم الماط فمن الاحسن انه يدير diagrams. Charts, images and diagrams will aid most students, so catering to visual learners doesn't mean you have to ignore other types. When it comes to self-driven learning, encourage the spatially aware to sketch out their ideas, create mind maps and flowchart. Other tactics you can use include sitting visual learners near the front using color codes and cues, encouraging notes taking and recopying notes during study. يعني هادو بعض الامور اللي ممكن ايضا الاستاذ يستعملهم داخل القسم، اللي هما انه يحط هذا النوع ديال التلاميذ هادو في الصفوف الاولى، يعني باش يكونوا قراب للسبوره ويشوفوا شنو مرسوم في السبوره، شنو مكتوب فيها الى اخره. using color codes and cues يعني كذلك يستخدم مجموعه ديال الالوان الى اخره. encouraging notes taking and recopying notes during study، وكذلك انهم يشجعهم انه ياخذوا لي نوتس مجموعه ديال الملاحظات او لا ينقلوا الملاحظات ديال الاخرين داخل القسم. فهادو هما
الخصائص وكذلك بعض ليزاكتيفيتي اللي ممكن الاستاذ يديرها داخل الفصل. وبطبيعه الحال الاستاذ الا ما خصوش يركز في واحد النوع وينسى الانواع الاخرين. فهذا الدرس هذا كيفاش ممكن الاستاذ انه يدخل المجموعه ديال الانواع ديال التلاميذ في درس واحد وفي ساعه واحده بطبيعه الحال. So let's move now to the third type. Verbal learner. يعني من خلال العنوان غادي تفهموا انه هذا النوع هذا كيفضل التعلم عن طريق الكلام. Verbal learning includes both writing and speaking. يعني verbal learner يعني كيتحدث او لا كيكتب. Verbal learners might have a preference for reading and writing, word games and poems. يعني هذا النوع هذا كيفضل انه يتعلم عن طريق الريدين القراءه او الكتابه، وكذلك كيفضل ديك اللعبه ديال word games. Verbal learners know the meaning of a broad category of words, can use them effectively and actively seek out new words to add to their repertoire. وايضا كيعتمد بزاف على الكلمات، يعني كيفضل انه يتعمق في الكلمات. Some qualities associated with verbal learners include بعض الخصائص ايضا اللي كتميز هذا النوع هذا: intellectual يعني كيكونوا مفكرين، good storyteller وكذلك كيفضلوا انهم يكتبوا stories يعني قصص. Verbal learners often seek out careers in journalism and writing, administration, law and politics. وهما كيكونوا ميالين للمهن بحال يخدموا في الجورناليزم يعني يكونوا كتاب او لا يكونوا سياسيين الى اخره. فهادو هما مجموعه ديال الخصائص اللي متعلقه بهذا النوع هذا. Let's move now to how to engage this type in the classroom. Verbal learners will want to write down notes. يعني كيفضلوا ايضا انهم يكتبوا لي نوت من خلال الدرس. talk about concepts and potentially present them as well. وبطبيعه الحال كيف قلت من قبل انهم كيكونوا ميالين لحفظ مجموعه ديال الكلمات وكذلك استعمالها during their speaking. Some may learn more to talking while others to reading and writing. يعني بعض منهم ممكن يكون ميال اكثر للكلام وبعض منهم ممكن يكون ميال اكثر للقراءه والكتابه. Try to cater to preference while also using their verbal abilities to push personal boundaries every once in a while. يعني الاستاذ هنا ممكن يعطيهم فرصه انهم يتحدثوا باش يعني يكسر هذاك الحاجز ديال الخوف او التردد الى اخره. فهذا هو الشرح ديال verbal learner. يعني شفنا الخصائص ديالو ايضا كيفاش ممكن الاستاذ يتعامل مع هذا النوع هذا during the classroom. Let's move now to the next type. Logical and mathematical learner. يعني من خلال العنوان فهنايا logical يعني الشخص اللي كيكون دماغ كي كنقولوا يعني تركز على اللوجيك على العقل ديالو على الماثيماتيكال على القواعد. As the name implies, mathematical learners work best using numbers, structures and reasoning. This is why they are also referred to as a logical learner. هذا الشخص هذا كيفضل انه يستعمل الاعداد الستراكشر يعني كيف يحاول يفهم البنيه ديال الامور كذلك الاسباب ديالها الى اخره. يعني كيتعمق في الامور. According to Mental, these learners make the best engineering work by categorizing and classifying abstract patterns of oral relationships. كما كنعرفوا انه هذا الشخص هذا كيف ما قلنا كيستخدم الدماغ ديالو اكثر ويبغي يفهم يعني الطريقه ديال التركيب ديالها طريقه العلاقه ما بين الامور الى اخره. Some qualities associated with mathematical learners include pattern recognition and good with numbers. يعني بعض الخصائص اللي باينه بطبيعه الحال اللي هما pattern recognition يعني كيف قلنا كيحاول يفهم الامور كيفاش كتركب الى اخره. وكذلك كيكون كيفضل يتعامل مع الاعداد. يعني الاعداد هنايا مثلا معادلات العمليات الحسابيه الى اخره. Let's move now to how the teacher can engage this learner type in the classroom.
Mathematical learners will greatly appreciate any type of learning that logically explains the subject at hand. For maths that's easy، يعني إلا كان هذا التلميذ بغى يتعلم الماث أمر سهل. For other subjects require some efforts and planning. ولكن لا هذا التلميذ هذا بغينا نعلمه مثلا تاريخ وجغرافيا literature poetry music art، فهنا خاصنا مجموعة ديال الأمور اللي الأستاذ خاصه ياخذها بعين الاعتبار باش يشد الانتباه ديال هذا النوع ديال التلاميذ هادو ويخليهم يعني يركزوا في الدرس. Try to include for example history and geography. مثلا بغى يقرا تاريخ ولا جغرافيا فالأستاذ خاصو try to include statistics and classification taxonomy in your lesson plan. يعني هنا الأستاذ خاصو يستعمل الأعداد مثلا النسب المئوية، يعني يحاول ما أمكن يدخل لي مجموعة ديال الأعداد في الدرس بطبيعة الحال اللي كتبقى متعلقة بالدرس. Literatures ask your students what category of book is this, or in poetry have them learn the meters and explain them to other students. يعني الا بغى يقرا الليتيراتور فهنا الاستاذ كيحاول ما امكن انه يسول مثلا اش من نوع ديال الليتيراتور، اش من نوع ديال هذا الكتاب، يعني يحاول يعطيه بعض الاسئله اللي تخليه يتعمق في الكتاب اكثر على غرار التلاميذ الاخرين اللي كيكونوا ما كيحتاجوش هذا النوع ديال الاسئله هذه باش يفهموا اكثر. اولا في البويم مثلا يتعمق اكثر في البويم explain them to other students، يعني ويحاول ما امكن يشرحها للتلاميذ الاخرين. Music teach about musical instrument classification woodwinds etc and mathematical relationship between notes. يعني الا بغى يقرا مثلا الموسيقى فهنايا كيعطيوه يعني ما بين العلاقه ما بين لي نوتس، ما بين الطبقه العليا والطبقه السفلى في الريذم الى اخره. Arts a good starting point is the color wheel, the effect of combining different colors. وكذلك الا بغى يتعلم هذا النوع هذا الفن فهنا كيشوف الطريقه ديال التركيب ديال الالوان والعلاقه ديالهم الى اخره. فيعني بصفه عامه هنايا هذا النوع هذا كيخص الاستاذ انه يحاول ما امكن انه يعطيه بعض الاسئله اللي كتخليه كيتعمق بزاف في الدرس وكتخليه ايضا يفكر ما بين العلاقه ما بين هذا الامر هذا وهذا الامر هذا الى اخره. يعني كيعطي بعض الاسئله اللي كتخليه الدماغ ديالو يشغل الدماغ ديالو ويحاول يفكر ويشوف بعض الامور باش يحل بعض الامور. With logical students always look to incorporate a system. كيف ما قلنا شرحنا من قبل يعني يدخل السيستم ولا طريقه التركيب ديال الامور في الدرس. If you are unsure include students in development of that system they will benefit from it greatly. هنايا حاولت ما امكن نعطي مجموعه ديال الامور مثلا mathematical history geography literature فقط باش نوسع الفكره ديالي اللي خاصه بهذا النوع هذا. Let's move now to the next type, physical or kinesthetic learner. يعني من خلال العنوان هنا غادي نفهموا physical or kinesthetic learner اللي هو التلميذ اللي كيكون حركي. Commonly called hands-on learners. Kinesthetic prefer to physically engage with the materials of the subject matter. يعني هذا النوع هذا كيبغي انه تكون حركي بزاف داخل القسم وكيفضل انه يتعلم ويتحرك في نفس الوقت. Some qualities associated with physical learner include preference to get their hands dirty، يعني كيبغي يتعلم عن طريق لمس الاشياء، يعني يقلب على الامور. energetic might draw fingers or shake legs. action oriented and outgoing. Physical learners represent about 5% of the population and gravitated toward career with lots of hands and work like emergency services, physical education and sports. يعني هذا النوع هذا كيكون حركي بزاف داخل القسم كيف قلت لكم من قبل، وكذلك كيعتمد على الانرجي يعني الطاقه ديال الجسم ديالو في التعلم. فهذا النوع هذا كاين بنسبه ديال 5% من العالم الناس حركيين وكيعتمدوا على الجسم ديالهم خلال التعلم، وكذلك كيكونوا ميالين للمهن بحال مثلا physical education، بحال مثلا sport الى اخره.
فهادو هما الخصائص ديال هاد النوع هذا. let's move now how the teacher can engage this type of learner in the classroom. Channeling the energy and excitability of physical learner is key to offering a good lesson. يعني الأستاذ خاصو يعطيهم واحد الفرصة ديال أنهم يتحركوا داخل الدرس. Taking breaks so they can move around can help, but so can encouraging role play and movement within the lesson itself. وكذلك ممكن الأستاذ بعض المرة ياخذ pause يعني taking break بخليهم يعني يتحركوا يفرغوا هذيك الطاقه ديالهم، او لا يعتمد على الرول بلاي، يعني يعتمد على لي زاكتيفيتي اللي كتكون فيها الحركه داخل الدرس، بحال مثلا انهم يلعبوا المسرحيه الى اخره. Physical interactions is also important. The use of props and models will greatly benefit and kinaesthetic learner. يعني كيف قلنا هاد الاشخاص هادو حتى كيفضلوا ان يشوفوا الاخرين كيتحركوا قدامهم. مثلا الاستاذ يبغى يعطيهم شي اكتيفيتي، يكون واحد الموديل باش يشرح لهم شنو خاصهم يديروا في هذاك الاكتيفيتي. مثلا مجموعه ديال التلاميذ يقول لهم الاستاذ يطلعوا عند السبوره ويعطيو يشرح لهم الاكتيفيتي وهما يشرحوا للتلاميذ الاخرين، او لا الاستاذ بحد ذاته انه يدير واحد يكون هو داك الموديل اللي يشرح للتلاميذ يعني عن طريق الحركه بطبيعه الحال. Give them something to grab onto and they will process information much better than from book or whiteboard. يعني يعطيهم شي عمليه اللي يديروها بطبيعه الحال تكون فيها الحركه، فهذا الامر كيكون لهم احسن بزاف من الكتابه في السبوره ولا انهم يقراوا الكتاب. Other strategies to engage physical learners include، يعني هنا مجموعة ديال الأمور الاستراتيجيز اللي ممكن الأستاذ يستعملها. Encouraging movement during study. Don't punish them for fidgeting. يعني الأستاذ ما يحرمهمش من الحركة داخل الدرس ولا خلال الدرس، يعني ما يعاقبهمش، بالعكس يخليهم يتحركوا. Decluttering desks and surfaces so they can focus on learning. كذلك ممكن الأستاذ يقدر انه يحيد الديسك ديالو، المكتب ديالو يكحاز، يعني يخلي لهم واحد المساحه باش يقدروا يتحركوا ويتعلموا براحتهم. هذه غادي تكون احسن لهم وغادي تساعدهم ايضا في التركيز. فهادو هما اهم الخصائص اللي متعلقه بهذا النوع هذا. حنا مجموعه ديال لي زاكتيفيتي اللي ممكن تساعد الاستاذ باش تخلي هذا النوع هادو انهم يركزوا في الدرس. Let's move now to the next type. Social and interpersonal learner. يعني هنايا من خلال بطبيعه الحال العنوان كنفهموا انه الشخص الاجتماعي كيفاش ممكن الاستاذ يخليه يركز في الدرس، كذلك شنو هما الخصائص ديال هذا النوع هذا. Social learners show preference towards group and collaborations. يعني هما كيفضلوا بزاف التجمعات، يعني تعلم عن طريق التجمعات من خلال الأستاذ، يعني تقسم القسم إلى مجموعات. Some but not all will gravitate towards leadership within a group. Some of the quality often associated with this type of learners include، يعني في مجموعة منهم ممكن يكون كيفضل المركز ديال القيادة، يعني هو يكون القائد ديال الجروب. هذا النوع هذا تيكون عنده good communicators، يعني كيكون عنده دوك الفصاحة في الكلام. sensitive and sympathetic، يعني كيكون عاطفي أكثر وحساس، يعني كيحس بالآخر أكثر. It's important for educators to understand that not all social learners are extroverted or highly communicative, and that they can also be visual, auditory, verbal, logical or physical learner. يعني هذا النوع هادو ماشي كلهم ممكن يكون عندهم الفصاحه ديال الكلام، ولكن ممكن يكون بعض الاشخاص اللي كيفضلوا يعني التجمعات ويكونوا سوشيال، وكذلك يكونوا فيزيكال ولا لوجيكال او لا اوديتوري او لا فيزوال. The interpersonal aspects perhaps better describe the setting in which they are most comfortable rather than how they absorb information. يعني كيفضلوا يتعلموا بحريه، يعني داخل المجموعات كيف قلنا ما يكونوش بزاف القواعد اللي تعيق التعلم. كذلك حريه التصرف، يعني بين قوسين، لانه الا قلت حريه التصرف ماشي اي تصرف داروه راه هو مقبول. As such, teachers should be cognizant of the breadth
of variation between different types of social learners. For example, social doesn't strictly mean verbal. Some social learners prefer to listen in a group setting rather than on their own. مثلا كاين نوع كيف قلت لكم اللي كيفضل انه يتعلم عن طريق يعني قياده، يكون هو قائد ديال الجروب، انه يدوي مع الناس بزاف، انه يشرح لهم الى اخره. وكاين اللي كيفضل يتعلم داخل الجروب ولكن كيفضل انه غير فقط يكون مستمع without participation with the others. كيفاش ممكن الاستاذ يتعامل مع هذا النوع هذا داخل القسم؟ To engage a social learner, encourage both group collaboration and presentation. يعني اهم شيء الاستاذ خاصو يديرو باش يضمن لفت الانتباه ديال هذا النوع هذا، انه يدير البريزنتيشن. يعني يا اما التلاميذ يديروا بريزنتيشن، يعني يختاروا موضوع ويدرسوه ومن بعد يشرحوه قدام التلاميذ الاخرين في السبوره، احدى السبوره، او الاستاذ هو اللي يقوم بهذا الدور. وكذلك يقسم القسم المجموعات. role playing historical events or works of literature، يعني كذلك يدير مسرحيات الى اخره داخل القسم. working as a class on comprehension questions. interpersonal learners like to do and to share، يعني هاد الناس هادو كيفضلوا كذلك انهم ياخذوا المعلومه ويشاركوها مع الناس الاخرين. sometimes lead to distract for other students who are more interpersonal in their learning habits. To prevent this, try to channel social learners into providing value to the group, giving them tasks that use their energy usefully with famous on empathy for their classmates. فهادو هما بعض الاكتيفيتي اللي الاستاذ خاصو يستعملهم داخل القسم باش يلفت الانتباه وكذلك الانتباه ديال هذا النوع ديال التلاميذ خلال الدرس. Let's move now to the last type. solitary and interpersonal learner. يعني النوع الاول اللي شفنا social and interpersonal learners، هنا عندنا solitary and intrapersonal learners، فهما بالضد او العكس تماما ديال النوع الاول اللي شفنا. solitary learners can be visual, auditory, physical, verbal or logical learners. يعني هذا النوع هذا ممكن يكون اي نوع من هاد الانواع كاملين اللي شفنا من قبل. fulfilling all the needs of the solitary student will ensure they are fully engaged. يعني هنايا الاستاذ خصو ضروري انه يشجع هذا النوع هذا باش يشاركوا في القسم. some of the qualities often associated with this type of learners include، يعني بعض الاهم الامور اللي الخصائص اللي تركز على هذا النوع هذا تيكون معتمد على راسو. introspective, private, intrapersonal learner might gravitate toward career with a lot of self-determination or motivation, as well as solitary workloads. Think researchers, writers and authors, programs and coders. يعني هادو هما مجموعة ديال المهن اللي كيفضلها هاد النوع هذا. يعني عامة تيكونوا مستقلين بالذات ديالهم، تيكونوا يفضلوا التعلم عن انفراد، كذلك الاشتغال ديال الامور ديالهم بوحدهم الى اخره. فكيفاش الاستاذ شنو مجموعه ديال الاكتيفيتي اللي كتساعد الاستاذ باش تخلي ايضا هذا النوع هذا يركز داخل الدرس. How to engage a solitary and interpersonal learner. In a classroom environment it can sometimes be difficult to engage a solitary learner. يعني هاد النوع هذا تكون واحد الصعوبة كبيرة باش انه الاستاذ يخليه يركز في الدرس داخل القسم. They might sit silently in the back of the classroom only to ace the exam at the end of semester. يعني هذا النوع هذا هو داك النوع اللي كيكون سكوتي وكيكون كيجالس اللور في القسم فقط، يعني ما كيتكلمش ما كيشاركش نهائيا. For the educator it's important to engage them during class. يعني الدور هنايا على الاستاذ انه يشجعه دائما وانه يحاول يخليه يشارك في القسم.
provide visual materials, books and learning aids. ايضا يساعدوا بمجموعه ديال الماتيريالز اللي تقدر تساعدوا، مثلا يعطيهم كتوبه، يعطي كتوبه ولا يعطي visual materials الى اخره. Designate quiet areas and collaborate with defined sharing times so the solitary learner can feel adequately prepared. وبعطيه المساحه الخاصه ديالهم، يعني مع ذلك يكون عطيه الاستاذ واحد المساحه اللي يحس فيها انه جالس مرتاح باش ايضا يشارك ويستوعب الدرس. شفنا مجموعه ديال الانواع ديال التلاميذ اللي هما 7. تعرفنا على الخصائص ديالهم، تعرفنا ايضا المجموعه ديال الاكتيفيتي واللي ممكن الاستاذ يستعملها داخل القسم باش يشد الانتباه ديال التلاميذ كاملين يستوعبوا الدرس بسهوله. فما بقى لي غنقول لكم see you soon ان شاء الله. Don't forget to press like and subscribe and share with others. Bye.